وأهلا بكم إلى النشرة الجوية. نستهلها بنشرة خاصة لمديرية الأرصاد الجوية الوطنية، حيث تتوقع تساقطات مطرية قوية من المستوى البرتقالي ابتداء من هذا المساء وإلى غاية 2 من بعد زوال يوم غد الثلاثاء، حيث ستتراوح المقاييس المطرية ما بين 40 و70 ملم بطنجة، أصيلة، العرائش، شفشاون، مرتفعات تطوان وفحص انجرة. أما صورة السطح لهذا اليوم فتظهر بعض السحب العليا بأقصى جنوب المملكة وسحب أخرى غير مستقرة بالمناطق الأطلسية وشرق البلاد. أما غدا بمشيئة الله الأجواء ستكون عموما غائمة بالمناطق الشمالية مع أمطار أو زخات وربما عواصف رعدية بالواجهة المتوسطية بشمال المنطقة الشرقية بالأطلس ومناطقه المجاورة وبالريف والسيس. هذا وستهب رياح جد قوية من جنوبية إلى غربية بالنصف الشمالي للمملكة. درجات الحرارة أدناها ستصل إلى 3 درجات ببولمان، 5 درجات بإفران، 10 درجات بخنفرة، 11 درجة ستسجل بوجدة، 12 درجة بفاس وفيغيغ، و15 درجة بكل من العرائش والدار البيضاء. أما المقاييس العليا ستصل إلى 27 درجة بفيغيغ، 24 درجة ببعرفة، وجدة، فاس ومكناس، 21 درجة بتازة، الحسيمة والرباط. وبالمناطق الوسطى للمملكة الأجواء ستكون غائمة خصوصا بالجنوب الشرقي وبمرتفعات الأطلس مع احتمال نزول زخات قد تكون رعدية. درجات الحرارة الدنيا ستصل مقاييسها إلى 7 درجات بورزازات، 9 درجات ببني ملال، 14 درجة بأرفود وزاغورة، 15 درجة بالصويرة، و16 درجة ستسجل بمدينة آسفي. وخلال الظهيرة 30 درجة بزاغورة، 29 درجة بطاطا، 27 درجة بأرفود، 25 درجة بالراشدية، و23 درجة بمدينة مراكش. شمال الأقاليم الجنوبية الأجواء ستكون قليلة السحب إلى غائمة جزئيا. درجات الحرارة الدنيا ستصل مقاييسها إلى 13 درجة بطنطان، زاغ والسمارة، 16 درجة مرتقبة ببكرة، و18 درجة بجلدة زمور. وخلال فترة الظهيرة 32 درجة ستسجل بجلدة زمور، 31 درجة ببكرة، 30 درجة بالسمارة، 28 درجة بالزاغ، و26 درجة بالعيون وبجدور. بأقصى الجنوب الأجواء عموما مستقرة وقليلة السحب. درجات الحرارة ستصل بإذن الله إلى 16 درجة بالداخلة، 17 درجة بالقويرة، 18 درجة ستسجل بأوسرد، و20 درجة ببير انزران. وخلال الظهيرة ستسجل 35 درجة ببير انزران، 33 درجة بأوسرد، و21 درجة بالقويرة. فيما يخص حالة البحر سيكون هادئا إلى قليل الهيجان بسواحل الواجهة المتوسطية، وقليل الهيجان إلى هائج بالبوغاز، وسيكون قليل الهيجان إلى هائج كذلك بالواجهات الأطلسية. المد في تمام 7 صباحا و16 دقيقة، و7 مساء و46 دقيقة، والجزر في تمام 1 صباحا و4 دقائق، والواحدة بعد الزوال و28 دقيقة. شروق الشمس بمدينة الرباط على الساعة 7 و19 دقيقة، والغروب على الساعة 7 و43 دقيقة. وخلال يومي الأربعاء والخميس بمشيئة الله الأجواء ستكون غائمة وغير مستقرة بشمال ووسط المملكة مع أمطار أو زخات أحيانا عاصفية بالواجهة المتوسطية بالمنطقة الشرقية بالأطلس ومناطقه المجاورة بالريف والسايس. هذا وستكون السماء قليلة السحب إلى غائمة جزئيا بباقي الجهات الأخرى، كما سيستمر هبوب رياح قوية بالنصف الشمالي للمملكة. يومي الخميس والجمعة
سيكون الطقس متقلبا وغائم جزئيا مع نزول قطرات مطرية وأحيانا عواصف رعدية بالنصف الشمالي للمملكة. والآن مشاهدينا سنتعرف على أحوال الطقس بعواصم المغرب الكبير، أوروبا والشرق الأوسط. شكرا لكم على طيب المتابعة مشاهدينا، ودمتم بخير.